بيناتي في كينغز ليغ هو انا التاريخ ما ينكرش هادشي. فاش غنولد ولدي غنموت، وولدي واحد النهار غيخرج في هيسبريس غيقول لي بابا غيبقى احسن gaming، واخا ما عرفت شكون يكون بابا هو الواعر بحال ولد مارادونا. شحال قال لي والله العظيم نقول يقولها ولدي العناية، ولدي غنسميه العناية تيلو. تيلو كانت عنده لعيبة وحده، تيلو كان كيدير لهم وكيسونطرا. تيلو مقود عليكم، ما تعقلوش على تيلو. مبلع، يعطيه الصحة. مبلع بابي. هادشي عنده زوين. اخوان، دابا غادي نتعبروا. تعبر مشى ال commissaire اولمبيه. انا وما تعبرتش ديك النهار، تعبرت في الحبس، لقيت فيا 84، لا 94 كيلو. ويقول لي الطبيب، قال لي راه فيك 94 كيلو. قلت لي 94 كيلو ديال الحبس، قلت لي الله يعطينا 30 كيلو نكونوا في الحريه. هو بدا يضحك وانا ضحكت انا وانا نمشي. تا واخا تكون فيا طون طرا في الحبس. جيت نتعبر انا، ما عرفت علاش بغيت نتعبر، ما كاين ما يدار. تخنقت لتحت، البصله كتقرب، كنبغي نطلع للمصحه. احتراماتنا. الله يسخر لي الامور ديالو تا هو. تيلو. الحمد لله. تيلو تيلو بحال هادو ال prime ديالو ما كطولش، بحال تيلو دغيا كيمشي. سيدو كايتا شكون بالك الله حاجيب هذا. تستاهل عليك انت، الله يعاونك، هذاك الشيء اللي كاين الله. يا ربي نمشي لكازا هكا. إيه كنت عاقت بواحد اللعيبه، عرفتي اش كنت وليت كندير؟ كنحيد النضاضر، كنبغي نمشي لشي بلاصة كنحيد النضاضر، ولاو كيعيقوا بيا واخا محيد النضاضر. الزبدة الزبيب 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 30 درهم ديال الزبيب رخيص، ولينا كنحيدو نضاضر. ايه هي ما درنا والو، هي ما درنا والو. إيه صاحبي شكون يخليك تفطر؟ شكون يخليك؟ اقسم بالله تبع ليا كاني ويست، اقسم بالله الدراري راه ما نكذبش. زعما شوف راه انا مشيت لباري، مشيت لابو ظبي، مشيت الرياض، مشيت لدبي، مشيت لامستردام، راه ما غنكذبش وعمرني ما قلتها وقليل فين كنقول. اقسم بالله العلي العظيم مع تلفت هنا بان ليا كاني ويست، دار ليا ها ومشى. اقسم بالله العلي العظيم ما نكذبش عليك في هاد القلاوه هادي. خليني نستوعب هادشي بلاتي، ولكن ضروري خصنا نديرو ملتم. بان ليا كاني ويست والله الا جا هكا قال لي مشى. الله يحفظك، شكرا لك، الله يحفظك. لا ان شاء الله. تلو. خدمت ناسي. الله يحفظك. السلام عليكم العائله، كلشي مزيان، الامور بخير الاخوان، الحمد لله. والله حتى تيل وصلنا ل 50 K بالفضل ديالكم الاخوان. 50 K فاش؟ وان شاء الله ديك 50 K الاخوان غادي نحولوها الاخوان. حطاك شي spam ب 50. المبلغ ديالاش ديال 50 شو واحد تا هو بشحال دايز؟ درهم الاخوان، هاد 50 درهم. ال influenceur اللي باغي المغاربة ديال ديما يشوفوه عنده 50 درهم، وديما يشوفوه مسكين طاجين، وديما يشوفوه فيه السخفه، ومسكين ديما يشوفوه ما عندوش، وطرا ليه مشكل هرسو ليه دجاجه، مسكين influenceur مسكين يلا بدا طام ما طام ما يلا بدا هو مسكين حواله مسكين يلا بدا كينغز ليغ مسكين ما ميخي دخل 3 مرات الحبس مسكين. المغاربة مساكن عزازين عليا المغاربة مساكن، ولكن التيلو هذا دايزة فيه دايزة فيه. انا عرفت ليها خطير، الدولة عارفاني خطيرة. مني جاتني الماكلة عرفتي فين مشيت؟ مشيت للكتف، مشيت للكيك، كليت مزيان وباقي كناكل دابا. الواعره فيها الالياسيف اليونيسيف كول وكل دابا يقولوا ديما 1000 ريال والله العظيم انا حياتي كاملة اللي دوزتها وهادشي اللي داز واللي فات واللي مات والحب وبنتي اللي في مونبولي في فرنسا، عندي 3 مليون ونص دابا، ولكن راه كانت كثر غير الصباح. ولكن مني شي صاحبك ولا كيعيط لك ولا شي جمعية ولا شي كذا، كنت تقول له عندي فلوس اخويا انا ناشط بخير، عندي الماء بخير، توصي هذا اللي بيتي بوك كيتفتح ليا قلبي. اما هذا 1000 ريال عندي 20 درهم عندي وين بغيت نشري دار، شحال عمرني قلت لكم باغي نشري دار، عمرني قلت لكم باغي نشري شي حاجة. ما كاين شي مخططات كاينين، والفلوس ديالي انا راه ماشية في الخير وفي الدوزه، كلشي عارف هادشي. فلوسي ماشية في الخير وفي الدوزه، سالات الخير والدروغه سالات. والدي بخيرهم، الوالد عنده فين مات قبل، الوالدة بخيرها، كلشي بخير وما كياخذوا من عندي والو. من نهار بديت الانترنت، من نهار يوتيوب مليون، من داك الايامات وانا هكا كاين والو اصاحبي، شي فلوس. تشوفوا تعرف، تشوفوا تعرف. اليوم ما عندي حتى حد. كذب تالو كيكذب، عنده لعبه وحده. ميسي علاش مقود؟ علاش بقى مع البارسا؟ حيت كان كيقول لي ما انا مع اليونيسيف انا معاكم، ولكن تيلو اللي كيكذب والله لا واقف في الله كيشوف. تيلو هذا الدراري غنمشي واحد ندير واحد جوج طواليت ديال الاخوان ديال 50 درهم خاصني ندوز به نهار في القريعه. 50 درهم باغي يدوز فينا به نهار في القريعه. انا دوي معاك يعني يوم كامل الاخوان، يعني في فطور غدا وكاسكروط ولا عشاء. خليكم معنا الاخوان ان شاء الله، غادي نبداو دابا غنتوكلوا على الله، وتحياتي لكم. راسو جا راه بنادم كياخذ قهوة ب 30 درهم بعض المرات، راه حيت كيبغي يدير مزيان في ال pouvoir، ماشي هي دايرة 30 درهم ارخي 1000 ريال باغي دوز بها نهار في القريعه، في القريعه في كازا عاصمة اقتصادية. 60 درهم خاصنا نقتصدوا عليها، دابا غنقصدوا شي فطور اللي يكون ناضي. ودابا الاخوان ان شاء الله راه شاقين. نمشيو غدا، ما عندي بيد لا غدا خدام حتى الحد الجاي ونمشي لكازا نشوف هاد 1000 ريال اش دير لينا تما. لا خلصت لك ال parking راه بخير. نشوف هاد التيلو، هاد التيلو شكون مصيفطها؟ مصيفطها الدولة. طريق على الاخوان باش نقلبوا على شي فطور يكون ناضي. اخوان القريعه دابا يلاه بداو كيحلوا، دابا راه جاية 9 د الصباح ان شاء الله. الاخوان بالنسبة للفطور راه ما لقيناش يعني في القريعه هنايا. خذ لك بيضة، خذ لك بيضة، بيضة تبخه، بيضة تبخه. الاخوان كيجيو الناس يتقداو الصباح بكري، يعني راه كيكون تما الفطور مقلب موجود. وراه بغيتي تكذب. راكم عارفين الاخوان سلات نقتصدوا على راسنا في الفطور. تيلو خلينا يدخل قبل ما يدخلش. نقلبوا على شي فطور اللي يكون عادي باش ان شاء الله في الغداء ولا شي حاجة. الغداء راكم عارفين الانسان كيغلق في الغداء، وفي الفطور راه كيفطر شي حاجة اللي simple. اش بالك راه شي نضربوا التاثير ملي باقي كتفطر ما نخافوش عليك. عرفتي شحال هادي ما فطرش الدراري؟ واه خويا راه فايته 13 عام. خلي من الفطور ديال مرة شي العيد ما كنفطرش فيه، هذيك ديال الفيق فطار قليل البيض، هذيك تاع البيض مطبوخ زيتون، كنقول خليها للغدا، وهذا الشيء خرج لي على صحتي. دابا يلا من غدا باغي نولي نفطر. ابو كرموس على الصباح اخويا. لا كرموس مازال. في ال saison ما كنتش كنفطر، كنت كنبقى ناعس عندي باياص، كنفيق حتى لوحده، كنشعل جوج ويستون، كنصيفط جوج اندومي وربعه البيضات وباريزيانه ديالي اللي مصيفطها لينا سيدنا ديال الحبس، كناخدها كندوز داكشي باق باق كون جوج ويست اخرين ندور في ال cour اللي تفرج في الميديا ا كاين والو رخي. لا ما وجدناش اخويا، خاصنا اوتيلو اوتيلو تيو تيو نوجدو تيو راه سلاعه مقوده. تيو عرفتي كي سلاعه، راه سلاعه بحال بويان كيركيش كان واعر، ولكن عرفتي مالو ما كانش كينعس. دابا مثلا هما لاعبين غدا مشاو لوطيل اليوم ما كينعش، كان مريض بواحد المرض سميتو ما كينعش. هي فاش ما كملش بويان، اما بويان كان مقود prime ديال بويان. داكشي اللي كاين. دابا حنا غنمشيو على صحاب الجيل كاينين هنا الاخوان في القريعه، تما راه كيكونوا اغلبية ديال الكرارس مثلا ديال نديرو عمري كنت فطار عيش. بسم الله. والله يلاه كنت غادي نقول له راه شي خبيزه ديال القمح، هو عطانا خبيزه ديال القمح. الفارينه لا ما كنتيش كتاكل الخبز ديال الفارينه بلا ما تدورش والينا. كل الخبز ديال الفارينه، الخبز ديال الفارينه من الاخر الفارينه، من بعد تفهم رخيك دابا. تحيدش البابا. ناضي كيعرف شي عيش. وتحياتي للدراري. الخبيز هذا الدراري نجيب لكم غدا نيبه نلعبوا بيه شوية، راه كاين في مولا عبد. لا يسمع ما يبغيش يجي يسكت. حطوا فوق منه 50. والله حتى بغيت نقولها في مخي اقسم بالله، كنت بغيت نكتبها في تويتر ساعة ما قلتها. واخا ما كايناش الله يعطيهم الصحة داكشي باين. هذا الاخوان البيض راه الطياب ديالو زوين. انا كنبغي البيض الاخوان نص طيب، هادوز خذ راحتك تسمح لنا. البيض الاخوان ما كنبغيش نحرقو بزاف، الله يحفظك ليا. فطور اللي باغي الدولة. زويشه مزيانه اتاي تبارك الله، راه دايرين فيه اش كيقولوا ليه الله يذكرنا، سكينجبير. على الشهادة ديالنا في فليو. فليو. الاخوان، الاشياء ناضي. فليو راه واعر، ولكن الزعتر واعر عليه. شو الدغمه ديال الشحات، راه كاين اللي ما كتجبدوش هو اللي كيجبدك. شو احسن فطور. كيبان لك بحال اللي منافس الدكتور ضياء الله يرحمه، بحال اللي بغى يبين البيض راه زوين. هذاك الدكتور ضياء كان كيقول لهم ما تاكلوش البيض، كيبان لك هو بحال اللي هاديو، كيبان لك بحال اللي بغى يبين البيض زوين، وراه ما كاين والو، ما كاين والو، زعما داكشي عادي، زعما راه ما ضاق ما ضاق. والكرش راه ما كتبننش، attention، اللسان اللي كيتبنن اول واحد اكتشفها في تاريخ المغرب، عندها تقادم 2009، 2010، 2007 حتى 2014. كنا كنجمع شنو في الدرب، انا مدوز الخير سوازو سوازو في الشيلي غير اعتزل في 2007، غير اعتزل. بحال اللي كتقول الاخرين زعما روبينيو، الدراري صغار كيجيو كيقولوا لي الياس قدي قدي، انا كبير عليهم في الافكار، كيقول لي الياس معجننا كذا. دابا ملي كنعطيهم المعجون وفابور ما كتخلص تقادم راه 2007، ما كيقدوش يتمدقوه مع رايبي جميلة وتحياتنا رايبي جميلة. كندير لهم كنشرب انا قدامهم، كنقول لهم ما كاين والو، كندير كلوريك جوج كاين والو، كنخلط لهم ما كاينش قيام. بقيت كنخترع كيفاش غدير كيفاش غدير، وانا نخرج لهم واحد الميكا بحال préservatif حاجاكم هنا في لسانهم، وليت كنعطيهم داك رايبي كندخل وكيصيفطوه ما بقاوش كيتقياو. علاش؟ حد اللسان، الحاسة ديال التذوق عند الانسان وعند الحيوان بصفة عامة هي اللسان، اللسان هو اللي كيتذوق. وتما فين اخترعت هذيك التقنية ديال بان اللسان اللي كيتذوق، ولكن دويت عليها شحال هادي، ما بقيتش باغي ندوي عليها. فطور هو هذا الاخوان، فطور بلدي، بيضات راه طايبين. انا بيضات روميين، بغيت ناخذ الاخوان بيضات يكونوا ترى ولاد امي هني وكاس يكونوا طيبين احسن ما يكونوا مسلوقين، يقدروا يكونوا تسلقوا بكري. من الاحسن مطبوخين، شي البيض احسن حاجة هي تطبخو. عمرك ما تحنى الدغمه يخليه يجي عندك، ما تقدش يشد العيش الا ما رحمه ربك. عقل معايا على 38 درهم اللي باقا اخويا، 11 درهم اللي قطع علينا. لاش من 11 درهم باقا 39. غنشوف انا ما كنعرفش نحسب اصاحبي. واش انا صاحبي ماشي وانت تشوف 35 38. هذاك السيد اللي بارك الله عمره خويا الفاخر دار 16 درهم، خدينا كيلو ديال الفاخر شحال وقع عندنا؟ نقول انا نشد هادشي اللي كاين الاخوان. الفاخر الليموني راه دار 16 درهم والاخر، ولكن تيو عارفاه البارسا ما عندوش تاثير، فهمتي؟ بارك بونتو يقول اللي بغا يجري اللي غدا. الكروس دار 13 درهم هاد العام، الفاخر راه باقي غالي الاخوان. واحد الحلم ولد القحبه، حيت هذا ولد القحبه. شي فاش يكون عندك شي حلم وما يتحققش، هاد الحلم راه ولد القحبه. انا كان عندي حلم هاد العام هاد الصيف هو نشري واحد الموتور ياماها سيكوزي، كان داير 17 مليون كاش 18، كنت باغي نخلصو، ما كانوش عليا ديون ولكن كان عليا شي حوايج ديال الله. اجي بابا حتى بقات عندي 3 مليون ونص، ما باغيهش، ما بغاش الله، ما بغاهش الله ليا. كنت شريتو غنبجبجها غنشرب شي موناطه غنخرج القحبه دمو في سيسي مارموخ واقف غنموت، الله ما بغاش. كنت بغيت واحد الياماها سكوتي ساعة، خليتها العام الجاي، خليتها العام الجاي، خليتها العام الجاي. شو باش تعرف ال réflexe، باش تعرف راه اليوم غيدير 12 ساعة، باش تعرف الجهد راه كاين، باش تعرف الجهد راه كاين. حق هادي صعيبة بالصبع، صعيبة بالليل. باش تعرف الجهد راه كاين لامك، باش تعرف الجهد لا كاين. شو كيدور يدو شو يا برا كلاد بيزنس. والله الا كنت باغي نشري واحد الياماها سيكوزي نركب صحيتي، واحد الدريه دبرت عليه هبيله داير الراسطه، قالت لي فاسيه باينة شكون ملايريه، فهمتي شكون هي تقرا هنا شوية وانا نتخاصم انا وياه. انا قلت لها كي دوي معايا، قلت لها راني في la piscine، هي قالت لي انا بعيدة، انا في جديدة. قلت لها جديدة بعيدة فين؟ قلت لها جديدة راه كلها جديدة راه قريبه. يا خير يساونا مبروك يا البارح استحلمت. داكشي علاش تلقى صحاب بانيني وطاقة زادوا شوية في الاستعمال. هادشي اللي كاين الاخوان. مقود. دابا غادي نخرجوا رشيد direct اخويا. اي ايات. خرجوا عليا ال AI. pièce مستعمل بالنسبة للحويجات مستعملين بثمن زوين، احسن ما انك تاخذ pièce جديدة تجي هنا غادي تاخذها طيح واحد 200 درهم 300 درهم وتاخذ شي حاجة مزيانه. يا مولانا والله ما كرهنا نتعبروا رشيد ما شحال فين من متر. سير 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 التل. بغينا نتعبروا كما يخليناش نتعبروا. مراحل عموميه. نسولو صديق تسمح لينا واخا نتعبروا شي مشكل لا، وسمح لينا بزاف الله يرحم الوالدين. كيجيب لي الله محيد الناس داكشي exact. اخوان دابا غادي نتعبروا. شحال شي 63 كيلو 63 ياك اخوان راه ديما 63. ما شحال فيا ولكن شريت ارض ب 100 مليون واخا تكون فيها كيلو، المهم شريت ارض ب 100 مليون. عشان يشري ارض في هذا الزمان راه الناس الهام التكاثر. كاين اللي كيشد 100 مليون كيمشي كياخذ ولا طوموبيله، كيمشي كيشري ال pièces، كيمشي يحوي لا في الدين، كيمشي يبدا يشد جيس كيبدا يكريت. اقود واحد شديت 100 مليون كاش طنن شريت ارض في العربية. ما عندي ما نخسر، ارض اخويا، الارض ارض. دابا راه بنادم كيقولوا واحد المقولات، المقولة كان خرجها الحاج سليمان جدي وجدي الله يرحمه، الاب ديال ماما. الحاج سليمان كان قال داوي مع جدي الحاج غانم الاب ديال بابا، قال لي دابا الحاج غانم الاب ديال بابا قال الحاج سليمان الاب ديال ماما، قال لي اودي راه تلفت. الحاج سليمان الاب ديال ماما اللي هو جدي هو يقول الاب ديال بابا اللي هو الحاج غانم قال لي ولا تلفتي شري الارض، وما يشدوها. قال لك لا تلفتي شد الارض، لا تلفتي شري الارض. وانا شريت الارض ب 100 مليون شقه عمري 6 سنين ولا في الانترنت، حياتي مشات في الدوزه في الخير، وهاد الارض بغاها لي الله. راه شاك فيها انا فيها شي بترول ولا شي حاجة، راه داكشي ربيت ميسيمات اليوم le 8/8 وانا عيد ميلادي le 8/8، داكشي راه غادي مطابق، داكشي راه غادي الماسونيه كتلعب، وديك الارض شاك فيها شي حاجة واعرة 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 واعرة. اش غندير فيها كاع؟ دابا زارع فيها بطاطا، غنحيد منها البطاطا ايه وغنكسها وندير ليها شي ساس مزيان، وندير فيها مسجد، وندير فيها واحد البيت فين يبركوا الناس يتسالحوا، فين يقراو القران، ونحفر حدا واحد البير. تنقرب نموت. وتحية للصديق، الله يسهل عليك، الله يعاونك العميم، اسمح لينا. الله شحال لقى راسو من كيلو؟ 63. اخوان فينا 63 كيلو، عارفها الاخوان. انا ديما شي مروان، عرفتي شحال ديال المروانات كاينين في كازا ديال يتسناك ويجي ديسو. ولكن مروان هو اقوى واحد كاين في هادشي، الله يعمرها دار، الله يرحم لي الاب ديالو، الله يخلي الام ديالو. الوزن ديالي خير وسابق، خير وسابق. ريشه اكون مروان نيت اللي كيصور شو الهضرة ديال الروش، راه ماشي هو اللي بغى يقول هذا. مراحل عموميه، زعما عموميه. رشيد قبيلة دمدمنا كان عندنا صاحبنا نضربوا العصير عند العميمه صاحبو القريط نفطروا بها بشحال تقام. ايش مرحبا. اسمح لي دابا شنو مديرين انا؟ علاش ما خديتش العواسه؟ لا ماشي لا ماشي لا عرفت. دابا اليوم ندير 1000 ريال. وعرفت فهمتك انا فهمتي ال concept. ال plan ديال الخلفي vlog. وراه عرفت انا قلت لك انا باش ندخل عندك. صافي سير قدر الله. الخلفي vlog. خلفي vlog. الله يحفظك. الله يسهل عليك، الله يعاونكم الاخوان، الله يحفظكم ليا، الله يحفظك. الله على محبة. السلام عليكم. صديق الله خير شي مزيان. السلام عليكم، الله يحفظك ليك شي مزيان. انا ليا بضاعة ما كنعرفش نبيع ونشري الاخوان. مش كان السنغال ما تدخلوش. ما تدخلوش. الله على حب متبادل ما بين الشعب والشعب، هذا هو الحب اللي باغيين، هذا هو الحب. الشعب ثروة بشريه، الشعب اللي باغي الدار الاخوان. يدير اشهار صاحبه دايز يمشي. يا سلام، يا حسن على ايام زمان. ما كاينش اوروبا راه ما تدخلش. ما كاين والو. انتم الاخوان بيا شي حاجة ناضيه. لا ما ضاق ولا ما لبس ولا ما، ولكن ثروة بشرية خليه يخدم. في اخباركم ال influenceurs ديال اليابان ممنوع عليهم يديروا اشهار ولا collab. علاش؟ كيقول لي دير اشهار فابور، دير collab فابور باش الثروة البشريه. علاش تخلص؟ انت اصلا كتخلص. والله الا كاينه في اليابان هذه، قراو عليها الدراري، اقسم بالله العلي العظيم. وتحية خو الروفيكس، والله يسهل عليه. امين خونا، شوف الله يسهل عليه. الله يحفظك خو الروفيكس، والله يسهل عليه. خو الروفيكس راه معروف في السوق الدبان، عنده pièces. كيبان لي غنصاوب شي thon. هاد الموجه ديال ال thon في المغرب بانت لي غتبقى غدا واحد 10 سنين. غنصاوب شي thon وغنسميه thon اليا، وفيها انا ديرها ما تاكلوش ال thon هذا، دابا ما تهبلش عليه، اسكت، راه thon هبيل مصوب في دكالة في جمة سحيم. غنصاوب ال thon غنقول ليه لا شوبة وكذا، ومصوب ال thon ال projet دبرت عليه. projet thon. زوين كنشوفوا الفيديوهات مادام ندير فيه thon إيليا. والله الا دري صغير يكون غادي يبدا يقول لي بابا بابا خذ لي thon إيليا، خذ لي بحال مو صلاح، نبان لي داير بحال هكا، نستنى نصاوب. والله الا بحال رودري thon إيليا، وداك ال thon ولا thon ما بغي نربح والو، ها غنربحو. إيه هاد الموجه ديال ال thon باقا غادا. المهم انا نحسبها وغنتناقش مع داك الانسان، داك واحد الانسان ما عرفتش كيبان لي في الانجليز شنو سميتو هاد الدري في ميريكان مسكين، راه من هذوك ديال American Dream، شوية فيه ريحه الطياب، جمال الفا على ريحه الطياب، هذاك مروان 35 اللي في ميريكان، طيبة هي كاملين هما American Dream. واحد الدري مسكين كيبقى يقول لهم American Dream، كيقول لهم مسكين هذاك كبير راه عنده معناتها قد باريزي الله يرحمه راه مات، مول الامانة دا مات ولا طلع عطا دابا سالات طلعت الكتبه، ولكن هذا باقي متشبت بال American Dream. No American Dream، عيش ما شئت فانك ميت، فان سهم الموت قد أطلق. يا ترى متى يصل السهم؟ هنا تقاشل على راسو والله يسهل عليه، كاع اللي كيجري في الحلال الله يعاونو. اليوم اخويا الروفيكس ما ندوزوش عندك، راه شي علاش اليوم عندنا 1000 ريال خاصنا نقضيو بها نهار ديال المعالجة. هادشي اللي كاين. الله يعاون خويا، بابا عشيري، الله يحفظك ليا. هاني ليا الرجولة، كيخدم. هذا هو الصديق اللي ضربنا مع اومليط راه باقي عاقل. هاني ليا شي مزيان، كيخدم مع فريش. عليكم الدراري، الله يحفظك روفيكس، الله يحفظك ليا. كيخدم كنقول كان كيقاردي في الاحياء، والله حتى كنقول الله يسخر لي الامور ديالو. او عندي الماكلة ولكن بردت. الله عليك والله لا شرف ليا، اللهم يسر. ياكود business. راه من قبيل وحنا كندورو، ان شاء الله غنقلبوا على شي citron راه شحال فشي خويا citron 3 دراهم غضرب لي شي حاجة اللي ناضيه. والحمد لله قريعه راه معروفة الاخوان، فيها ولاد الخير، فيها ولاد الناس، وتحية الرجال كاملين. حدنا القريعه مشيت شريت منها واحد السيرفيط وواحد نضال واعرين، جيت صيفت بهم هنا حيت كنت كنلعب مع الرشيد العمور عطاني 6 المليون. كيجيبوا حلال قريعه راه اي حاجة بغيتيها راه كتلقاها، كاين الحوايج، كاين الماطر قدام، كاين pièces، كاين باراسولات، déjà باراسولات الاخوان راه خديت 2 باراسولات من هنا، والحمد لله على كل حال واللهم يسر. مرحبا، سلموا على خويا، انا راه اليوم ما كايناش السلام اليوم. فين اخويا امين؟ اني مزيان، اللهم يسر، الله يحفظك لي وشكرا، الله يحفظك، شكرا. السلام. الدراري ديال الماطر ولاو ديروا ال casque، الله يرحم الوالدين. انا غنموت غدا، وكلمه اللي غنخليها لكم في مخكم ويا ربي تشدوها. الناس اللي كيسوقوا الماطر ديروا ال casque، الناس اللي كيسوقوا ال trottinette وكتركب صاحبك وراك، شو ولد القحبه باغي يحويك، باغي يبونتي عليك، بالك بال trottinette، شنو على الواحد، شنو لك صاحبك شنو باغي يبونتي عليك. خلينا في صحاب ماطر، الله يحفظكم ديروا casque. شوفوا فورمينا وال ديال الماطر، راه لا ما كانش casque واحد النهار راسو تشتت هذاك، راه كيزلقوا. ديروا casque، الله يرحم الوالدين لما ديروا casque، راه ما رابحين معاكم الطاقة في هادشي. ديروها ال casque، راه ما باغي بروسي، ما باغي الطاقة، ديرها ال casque، راه ادم. واحد النهار انا دايز انا واحد الفتاة، ماشي فتاة احلامي، غير فتاة دوز وقت، المهم هي تكون في البحرين، داوي تا كيبان ليا ميخي دايز بلا casque، وبشحال؟ ب 80. قلت لها جيبي demi-tour، خليته وقف ياخد موخيطو، وانا نمخمخ بواحد ثلاثة الباكيات الوجه. قلت له علاش ما دارش ال casque؟ قال لي ما شفتوش، بانت لي ال dépannage، وانا قلت لي دفع ال moteur dépannage، قلت لي ركب ال moteur dépannage، ما دارش. قلت لي نديوه، ما ديرش dépannage، ما ديرش casque. قلت لي سير على رجلك، ومشيت انا الفتاة. هذا هو الاخ، انا اكبر منه، انا اللي راه حضرت لسبوعه يتربع شوية. ونعم الاخ، والله راه تا ماما كتقول لي مزيان لي هادشي. تيو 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 غتبقى غادي علينا، الله يحفظك ليا، غتبقى غادي علينا. حنا اصلا PC عندنا ثقال، بلاتي نخفف PC، بلاتي اخويا نخفف PC، بلاتي. ترى هذاك الملتم راه كيهاكي كلشي يا صاحبي، راه عنده فرد يا صاحبي. بلاتي نخفف PC اخويا. واحد جوج ثلاثة، واحد من السباع كان في سيدي مومن، ما عرفت فين شدها، كرميت كان كبير. واحد النهار لقاني كنكفت في السيبار ديالو، والمشكل حدا ناس فيما كتخرج من الباطن كتلقاها. قلت له ودي راه خفت الشباب وصاحبي، راه ما كاين والو، راه كنت كنتفرج في التنس. قلت لها ما تقولهاش العائلة، وقال لي اش غدير دابا شي واحد ما عرفت فين كانت عنده الراسه في ذاك الوقت، عرفتي في ديك ال prime باش دير الراسه في 2005. تفرجت انا وجدي الحاج سليمان الله يرحمه، تفرجنا في ال finale ديال فرنسا والطاليان، وفراح مني ربحت في الطاليان. قال لي واخا انا كنت باغي فرنسا، كاين شي حاجة ما مزياناش في راسي. ستيلو تيك توك، تيك توك، تيك توك، تيك توك، تيك توك، تيك توك، بلاتي نفكر. لا تيك توك فيه الحبس، تيك توك فيه الحبس، تيك توك خصك معاه 3 يطرو. انا نقول لك، انا عارف اش كنقول اصلا، ماشي ميخي انا.